المحكمة العسكرية في سوريا بتاريخ 24 من شهر أيلول عام 72 يقضي بحبس المدعى عليه الملازم عدنان بن محمد العرعور مدة شهرين بجرم التعرض للآداب العامة المنصوص عنها في المادة 517 من قانون العقوبات بدلالة المادة 208 منه. تبين حيثيات القضية التي نذكرها تلخيصا لا تفصيلا لما فيها من تفاصيل محرجة ومخجلة لا يصح أن تذاع، ووفق شهادات المجندين الذين قام معهم بأعمال منافية للآداب، المجندون الذين آثرنا أيضا ألا نظهر أسماءهم لاعتبارات اجتماعية. والخلاصة أن المدعى عليه في هذه القضية وهو آنذاك الملازم عدنان العرعور كان يقوم مع عدد من المجندين وهم فلان وفلان وفلان ببعض الأعمال المنافية للآداب العامة من كذا وكذا وكذا وإلى آخره. ومما ورد في قرار المحكمة العسكرية تجريمه بجناية الفرار الخارجي سندا للمادة 101 من قانون العقوبات العسكري. نحن لا ندف من هذا التقرير سوى لفت الانتباه إلى وجوب التحقق من مدى وجوب الانقياد وراء دعوات وآراء فلان أو فلان. ونحن حين نذكر وثائق وحقائق لا نقصد من ورائها التشهير بأحد، وإنما في الوقت نفسه لا ينتظرن منا أحد أن نسكت حيال من يهدد بما له من تأثير أمن واستقرار بلدنا. على الهاتف أحد هؤلاء الأشخاص ربما الذين ذكرتهم من الضباط، يعني معي الآن على الهاتف الآن معي نعم معي العميد فارس الزعوري. مساء الخير. مساء النور يا هلا. يعني سيادة العميد نحن نتحدث ولابد أنك تشاهدنا وتحضر هذه الحلقة مع دكتور علي، يعني في هذا الموضوع بالذات في هذه النقطة نتحدث عن عدنان العرعور، يعني وشاهدنا الآن هذا التقرير وهذه الوثيقة التي أدانته وأدانت أخلاقياته، وهذا الشخص الذي دعا الناس للتكبير، هذا النداء الذي يقال في التبشير والسلام والسكينة، وهذا الشخص الذي له هذه الخلفية. للأسف يعني هناك ناس يسمعون هذا الكلام ويطبقون ما يقول. أنت ماذا تقول سيادة العميد؟ أولا مساء الخير. مساء النور. أنا فارس الزعوري، عميد متقاعد في الجيش العربي السوري. سلام الله عليك وعلى ضيفك الكريم الدكتور علي الشعيبي. وعليك السلام الله سيادة العميد. اسمحي لي أن أتوجه بالشكر لقناة الدنيا لموقفها الوطني المشرف. ثانيا أن أترحم على شهداء سوريا الذين قضوا في هذه الأحداث الأخيرة، وأخص شهداءنا من الجيش والقوى الأمنية الباسلة. والآن لي مداخلة مهمة. تفضل. يا سيدتي، أنا كنت قائدا لسرية عدنان العرعور شيخ الفتنة نعم. في قناة الوصال المعروفة بحقدها وكرهها لسوريا، وكان المذكور معينا في السرية التي كنت قائدها، وهو برتبة ملازم متطوع باختصاص مدفعية ميدان. نعم. وهذا الكلام في منتصف عام 1971، والسيد العرعور يذكرني ويعرفني جيدا. في نفس العام وعلى ما أذكر في شهر 12 جاءني الملازم المهندس المجند علي الطرابلسي المسؤول عن التحصين، والذي أصبح فيما بعد وزيرا للصناعة في سوريا، وطلب مني إرسال ضابط معه وحوالي 15 عنصرا
من أجل إجراء بعض الأعمال الهندسية والتحصينية على اتجاه معين لعمل سريتنا آنذاك، فأرسلت معه الملازم عدنان العرعور وعددا من العناصر للعمل على بعد حوالي 15 كيلومتر من مقر السرية. وبعدها ب10 أيام راجعني المجند عدنان عاشور، طبعا هذا المجند كان معه، نعم، وطلب مني إعادته للسرية. وعند الاستفسار منه عن السبب قال لي بأن الملازم عدنان العرعور يضغط علي كثيرا، فسألته كيف ذلك وماذا تقصد؟ فقال بخجل بأن الملازم العرعور يحاول مداعبتي وتقبيلي. فقلت له اذهب الآن إلى مكان عملك وسأدقق بالموضوع وأعلم قائد التشكيل. سيادة العميد، دعنا نتحفظ قليلا عن الأسماء، يعني تكريما لعائلات هؤلاء الأشخاص. يعني لا أذكر أسماء، يعني أرجو أن نتحفظ لأجل عائلات هؤلاء الأشخاص. أنا ذكرت المهندس علي الطرابلسي لأنه كان ضابط تحصين عندنا. دعنا نقل للأمانة، يعني للأمانة المهنية ذكرناها، ولكن فيما يلي من الحديث أقصد. نعم تفضل. وبعد ذلك بأسبوع راجعني المجند المذكور وقال لي نفس الكلام، ولكن هذه المرة قال أجبرني الملازم عدنان العرعور على ممارسة الأعمال المنافية للأخلاق والحشمة. إذا ما جاء في الوثيقة في التقرير قبل قليل يعني كلام موثق 100% سيادة العميد؟ نعم. ما جاء في الوثيقة التي استعرضت قبل قليل في التقرير، لا أعلم إذا كنت شاهدها، يعني هل هذا كلام موثق؟ يعني هو كلام مكتوب لما ذكرته أنت؟ نعم، في له ملف، هو ملف المحكمة العسكرية، وموضوع التسريح سيأتي في مداخلتي هذه. نعم تفضل. على ممارسة اللواطة معه، قال لي أنا سأذهب إجازة لمدة 8 أيام، يعني بعته إجازة 8 أيام هو. أرجوك أن لا تدعني أعود مرة ثانية لعنده. وفي هذه الفترة، أي فترة الإجازة، وضع الملازم العرعور عنصرا جديدا، يعني غير اللي بعته إجازة، اسمه محمد درويش. وحينها افتعل العرعور قصة خياطة بنطلونه، صح، وهنا تمت ممارسة الأعمال التي ذكرتها، الأعمال المخلة بالأخلاق والأعمال المنافية للحشمة من قبل المجند محمد درويش مع العرعور، أي أن العرعور ليخطب في الناس عبر هذه الشاشة، شاشة قناة الوصال أو صفي مثل ما شاهدنا في التقرير. هذا هو شيخ الفتنة. وسأكمل إذا بتريدي. دعي يكمل من فضلك. نعم سيدة. يعني أنت تذكر في سياق حديثك أنك أنت كنت قائد هذا الملازم، ما هو التصرف الذي اتخذتموه أنتم؟ نعم، وكان ملازم، سأكمل إذا تفضل. وبعد إعلام قائد التشكيل بوضع الملازم العرعور، تم التحقيق مع المدعو عدنان العرعور، وتبين بمجريات التحقيق وتوسعه بأن حوالي 8 عساكر مجندين قد مارسوا الأعمال المنافية للحشمة معه، وافتعلوا به، وأكدوا بأنه كان يتبع أسلوب التهديد والترغيب والتحايل من أجل استمالة المجندين لفعل العمل المنافي للحشمة والأخلاق. نعم. وعند انتهاء التحقيق وتثبيت الاعترافات على العرعور تم فصله من الحزب، كان حزبي، والاستغناء عن خدماته. وهنا أقول لك نعم، وأعلمك بأن السيد عدنان أن ينتبه لي. يا داعي يا عرعور، إنني أتحداك وأتحداك أن تنكر هذه الواقعة
وأنا فارس سعوري، وأنت تعرفني وتذكرني جيدا وتذكر أسماء المجندين الواردين في كلامي، كما أذكرك بالنقيب محمد غانم والنقيب محمد الضحاك والملازم المهندس محمد سمارة، والذين يعرفون هذه القصة تماما. وكنا في حينها كضباط مجتمعين قد اتفقنا على مراقبة وضعك الأخلاقي يا داعية، وأذكرك يا عرعور بأنك تعرف هذه الأسماء جيدا، وأذكرك عندما تم التحقيق معك بهذه الأفعال. وكان معنا في اللجنة ما رأي أذكر كما تفضلت أحد الضباط العظام الكبار، وتكلم معه يعاتبه على ما فعل ويقول له أنت ضابط وتفعل ذلك. فقلت له أنت وبالحرف الواحد وأمامي بأن الحق على اللجنة الفاحصة، يعني أثناء ما تقدم للكلية الحربية، بأن الحق على اللجنة الفاحصة التي قبلتني كضابط، فأنا أمارس هذا الفعل منذ زمن بعيد. أتذكر هذه الجملة يا عرعور أم لا؟ يا أهلنا وأحباءنا المؤمنين بكتاب الله ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وأنتم كثيرون والحمد لله في سوريا، رغبت بأن أذكر هذه الواقعة الحقيقية لأكشف لكم مدى كذب وفتنة هذا الإنسان الذي يدعي الإسلام، والإسلام بريء منه ومن أفعاله. وأخيرا سأنهي مداخلتي